صباح الخير او مساء الخير على حسب ما بتشوفوني. اهلا بيكم في قناه يوميات عليه. ازيكم يا اولاد؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اتم صحه وفي احسن حال. احنا النهارده انا واختي هنعمل فيديو مختلف. ليه بقى؟ كلام تقول. اصل بصراحه انا هنا عند الحاجه عند والدتي، فما بنبقى عند والدتي يعني متجمعين، فتبقى الفرحه مش سيعانه ومش لاقيين طبعا كلام نقول، وبنبقى قاتلين ولادنا وجايين احنا قاتلين ولادنا وجايين من غيرهم وسايبينهم في المدارس وفي الدروس، وخلعنا وجينا من غيرهم. سلمي عليهم يا هدير. صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ بس كده. صباح الخير او مساء الخير على حسب ما تشوفونا، نقول لهم كده. اعملوا قناه يوميات عليه. ايوه كده. فهنفطر بقى يا ولاد ونقضي اليوم هنا النهارده. وديت بنت اخويا، سلمي عليهم. صباح الخير. ودي برضو بنت اخويا. واحنا النهارده في بيت الحاجه، في بيت ابويا، بيت الحاج. النهارده في بيت الحاج، النهارده في بيت ابويا. ربنا يا رب يجعلهم مفتوح بحسهم ويفضلوا يا رب، ربنا ما يخليهم لنا يا رب. مش عارفه اقول ايه، مش عارفه اقول ايه، اصل يعني ما بتحصلش كتير، ما بعرفش اسيب البيت عندنا. وشوفوا بقى هدير، بصوا بقى. بالصلاه على النبي عمل مبارك. ايوه والله قاعده العظيم نفسي والله فيه. قاعده بالليل سهرنا عشان تعملوا. لا والله. والله طب انتوا ما عزمتوناش بكره ليه؟ مش معانا النهارده. كنت عايزه بكره. يعني النهارده الخميس انتوا يعني لا، هي لا، مثلا عندكم. يعني هي لا يعني والله انتوا جايين تتغدوا عندنا؟ ايوه يما حقك ده هياكلونا النهارده ويجوا هم بكره. ده ايه ده؟ مش انا مروحه. يلا يا بنتي نروح. يعني الحق عليها. امي ما صدقت عرفت ان احنا جايين واحنا ما بنعرفش نجتمع اصلا، وكمان انا ظروفي بقى والحاجات اللي ورايا ما بعرفش اجي على طول، فامي ما صدقت ان احنا جايين. فهدير فتحت التلاجة بالصدفه بتقول لك عامله ممبار بقى ومحشي ما شاء الله. بصوا دي حله المحشي اهي. ما شاء الله، ربنا يخليكي يما. وده الممبار. انا ربنا- ما اعرفش هو العجل كان بممبار بس ما فيش كرشه، ولا هي جابت الممبار ولسه هتجيب لنا الكرشه بكره. فمش الحمد فاهمة. لله، الحمد لله، كتر خير. ربنا يخليكي يما ويديك الصحه. ايوه انا بقول يما. مش حاجه تانية. لسه بقى الفراخ. حله فراخ. ماشي. حرام عليكي يا مفتريه. يا يعني انت بنتي مش بيقول لك- عاجبك العجب ولا يا الفراخ؟ بنتي بيقول لك هناكل النهارده هم هيجوا بكره. مين؟ بحول الله يا رب. أنا ما كان اللي يبقى جاية. يوم واحد هم كانوا جابوا الاكل بكره عندنا. هي اللي هتيجي، وجم. هي اللي هتيجي. انت جايه؟ الحمد لله. زودي مناب بقى. انت جايه انت اخرى. زودهم 2 هيبقوا 2. اخويا زمانه نازل هيولع فينا عشان النت بتاعهم، وده الدكان بتاعهم. انتوا انا صورت لكم برضو قبل كده، ده محل ادوات منزليه في نفس البيت برضو، انا صورت لكم قبل كده. عشان اللي عايز حاجه بقى، اللي عايز اي ادوات منزليه يا ولاد، ولا اللي عايز يجهز عروسه ولا حاجه، عندنا اهو. والدتي بتجهز العرايس وعندها كل حاجه. مالها الكبه؟ مالها الكبه دي؟ لسه جديده؟ يلا وناخدها. يلا تاخديها حلال. هندخل بقى المطبخ نشوف بيحضروا فطار. نفسك عشان تجيبوا لي عجله. بيحضروا كمان فطار. مرات اخويا بتحضر لنا الفطار زي ما انتم شايفين كده ان شاء الله. مطلعه لبن. هي هتدس ولا هتعمل محشي ولا هتعمل ايه؟ انا مش عارفه والله. تعالي يا هدير بقى حضري الفطار. هدير دي يا جماعه شبه هدير بالظبط، صح؟ شبه هدير اهي. طلعت. بصوا بتعملي ايه يا هدير؟ طلعت يا ما احلى نوره. هعمل لكم الاكل. انت اللي هتعملي الاكل؟ قال لها هو انتوا عاملين لنا على الفطار لحمه مفرومه؟ ولا ده فول. وانا اللي فرحانه قوي بقول لك جايين بكره. فاكره يا بنتي اللي هم عملوه النهارده عشان نعمله بكره. وهم من امتى يعني بيرضوا يجوا عندنا ياكلوا عندنا؟ انا قلت بقى اروح الاقي فسختين معفنين اشمر واكلهم. عاملين لي ممبار. انت مش عاجبك العجب ولا الصيام في رجل؟ صدقني كان نفسي فيه ونفسي في الكرشه. يا ريت تروح تجيب بقيه بطن الجاموس اللي هي جايبه منها. انا كان المفروض اجي لوحدي، يعني اليوم اليتيم اللي انا باجي فيه كان المفروض ان انا اجي فيه لوحدي.
فبقى ده اوحش حاجه ان تبقى سلفتك اخت. هنحضر الفطار ونرجع لكم تاني. انت هتحضري الفطار كده؟ اه صور اخوكي بتدخلي. هنحضر الفطار وبعدين نرجع لكم تاني يا ولاد عشان نشوف بقى اليوم عند امي من اوله مع اختي. للاسف سلفتي للاسف راشقه معايا في كل حته. نهار مطين على يوم دي. اهي مش دي شبه دي، مش البنت دي شبه عمتها بالظبط. هي اللي ورا اللي حضرنا الفطار او مرات اخويا حضرت لنا الفطار وهنفطر دلوقتي. كلمي هدير. شوفوا هدير اول واحده تقعد تاكل. لا والله انا بحط ده تهدير زي ما تكون بتبقى بترد. ورجعنا تاني ومرات اخويا وضبت لنا الفطار زي ما انتم شايفين يا ولاد. وهدير اول واحده كالعاده قعدت على الفطار ما بتستناش حد. عايزه انبوه. شايفين بقى الفطار احنا جايين بادئين اليوم من اوله. شايفين يا ولاد فول وفلافل بقى وجبنه قريش ومخلل هما بيقولوا عليها فول وفلافل على فكره. امال بيقولوا عليها ايه؟ تعالوا افطروا. هنفطر بقى يا جماعه ونكمل بقيه اليوم. تعالوا برضو افطروا معانا. سلمي عليهم يا حاج. صباح الفل، كل سنة وهم طيبين. لا مش قد لما انا الصبح. مش مشكله. كل سنة وانتم طيبين، صباحكم فول، نهاركم ابيض. الحاج- الحاج لما بيجوا بينورونا وبيملوا علينا الدنيا. ربنا يخليكي لينا. خلاص قلت لحسن اخوك هيزعل في عيال يعني عيال مش منورين الدنيا عليك. واخويا برضو منور بس اخويا خلف الكاميرات ما بيحبش يطلع. هنقفل بقى عشان اخويا هيولع فيا عشان الناس. ومرات اخويا شرفتنا ونورتنا وعملت لنا الفطار. شكرا يا مرات اخويا تسلمي. هنفطر بقى يا جماعه الاول وبعدين نكمل بقى اليوم نشوف احنا انت هنعمل عارفه ايه يا النهاردة. ولاد ما هو عمتها بلوجه. ايه يا ولاد ورجعنا تاني بعد ما فطرنا. وطبعا لبس الاسدال بتاع والدتي ربنا يا رب يديها الصحه ويخليه. فقلنا بقى بما اني هنا النهارده قلت لها عندك حاجه اعملها لك مش راضيه. قالت لا مفيش. فالمهم لقيت شويه هدوم قلت لها طب انا هطلع اغسل لك شويه الهدوم. صراحه ما بترضاش تخلي حد يعمل لها حاجه يعني. ربنا يديها الصحه يا رب. وبعدين بتعذرنا بقى بتقول لي كل واحد في بيته وبيشوف طلبات ولاده وكده وانت كمان في بيتك وفي الفلاحه فما انتش ناقصه يعني. فربنا يا رب يديها الصحه وتفضل تخدم نفسها كده طول العمر. بس انا طلعت في الشقه التانية هي عندها شقتين. فقلت اشوف كده اروقها لها اغسل لها شويه هدوم. وطلعت في الاوضه اللي قضينا فيها ذكريات حياتنا واوضه الاوضه ديت بتاعتنا اللي كنا قاعدين فيها قبل الجواز وكل حاجه زي ما هي. مرضتش اخليها اللي هي تشيلها او هي مش عايزه تشيلها عشان بتقول عشان يفضل ذكرياتكم فيها. زي ما انتم شايفين كده كنت بعلق الصور. كنت بحط اي حاجه على الحيطه اخويا واختي وبنت اختي زي ما انتم شايفين. طبعا كنت اهلاويه اصيله. بصوا ذكريات الحته دي كلها كانت مليانه صور. بس انا طبعا لما جيت اتجوزت خدت شويه صور كده قلت لا انا هاخدهم معايا في شقتي. زي ما انتم شايفين برضو اهو. دي حماتي يا ولاد ادعوا لها ربنا يرحمها ويغفر لها يا رب. شايفين هدير اهي وهي بنوته زي ما انتم شايفين. دي كانت غرفه الذكريات وغرفه الطفوله وغرفه ايام الراحه. وده كان التلفزيون بتاعنا برضو تلفزيون ايام زمان. والمرايه اليتيمه اللي كانت موجوده في الاوضه بتاعتنا. شايفين الحلاوه والجمال. احلى ذكريات واحلى ايام في بيت الاهل. شايفين التلفزيون ده كنا بنسهر عليه على القناه الاولى ونقوم مخصوص من تحت البطانيه في الشتاء عشان نقوم نقلب من هنا ونغير القنوات اهي. مين اللي فاكر ذكريات حلوه. مسافه ما طلعت هنا الاوضه شويه افتكرت كميه ذكريات حلوه. يلا بينا يا ولاد نعمل اغسل لها شويه الهدوم واخلص شويه حاجات كده قبل ما ميعاد المروح بتاعي يجي. لان انا واخده النهارده افراج من الصبح لحد مثلا العصريه كده ولا حاجه. يلا بينا
ولو وصلتوا لحد هنا صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، واعملوا لنا لايك يا ولاد. انا سايبه النهارده الفيديو بصوتي عادي، ولا هعمل فيه مونتاج ولا هغير صوتي ولا اي حاجه. يلا بينا عشان نشوف هنعمل ايه. طبعا لسه على العهد القديم، ولسه والدتي بتغسل في الغساله اللي هي العاديه دي. وكل ما اقول لها هاتي لك غساله نص تقول لا مش هعرف استخدم انا الغسالات الجديده دي. فطبعا ايه، بنغسل بقى زي ما هي بتغسل بالظبط. طبعا بحط ميه سخنه الاول زي ما انتم شايفين اهو، وهحطها في الغساله دي من فتقه دي بوتات. كنا بنقعد نغسل يا ولاد في الغساله ديت، والغسيل كان بيبقى طول اليوم وكان بيطلع علينا. يلا الحمد لله على كل حاجه. هنملى بقى الغساله ونشوف هنعمل ايه. ميه سخنه لازم، وكان لازم تبقى ميه سخنه وكنا بنحط برضو بوتاص في الميه، وكنا بنغلي الهدوم الداخليه بتاع ابويا. كان موال الغسيل ده موال والله. دلوقتي ايه، الغساله الاوتوماتيك والغساله النص سهلوا كل حاجه، والغسيل بقى ايه، يلا 5 دقايق وخلصنا الغسيل. بس ايه رايكم في الازاز بتاع امي؟ حلو عليا صح؟ اعملوا لايك بقى عشان خاطر ازاز امي. بسم الله. شايفين بقى؟ بصوا عامله ايه، بصوا والنبي والله العظيم. اقول عليها ايه، اقول ايه، شوفوا الاختراعات. عامله الجردل بالحنفيه اهو. مش عارفه يا كانت بتستخدمه في ايه الجردل ابو حنفيه ده. ده بقى مع الغسالات العادية مع شوية عجينة او خلطة بيخلي الهدوم جبارة، مع المية السخنة وصابونة مواعين او صابون الشمس اللي احنا بنعمله ده. اهي هحط بقى الغسيل وارجع لكم تاني عشان بس ما اطولش عليكم. شايفين بقى حلاوه الغسيل في الغساله العاديه، بتمسك الغسيل تفرمه مش تمرشه بس بتفرمه. عشان كده غسيلهم او غسيل ايام زمان يعني بيطلع زي الفل زي ما انتم شايفين كده. عشان الغساله شوفوا بس قوه الغساله وهي بتغسل. وكمان بنشطف في حاجه خارجيه بره اهو، الطشت بقى البلدي وبنشطف فيه. طبعا مفيش عصر بقى ولا في حاجه. شوف لها الشقه بقى، الشقه دي اصلا هي بيطلعوا فيها على النوم بس. خد لها ترويقه حلوه برضو كده بما اني هنا يعني. ذكريات الطفوله يا ولاد. قولوا لي بقى مين احلى في الخطوبه، هدير وابو سندي ولا انا؟ شايفين الذكريات، كل ده احنا اللي كنا عاملينه واحنا اللي معلقينه. شايفين كنا مقضينها شقة اطفال بقى. الصورة ديت بقالها كام سنة، بقالها من التسعينات، من اكتر من التسعينات كمان. يلا بسم الله. بلكونة فيها تراب. هي عاملة ايه ده؟ صلاة النبي. امي زرعة يا ولاد، امي زرعة بصل وتوم. ادي
حلو الاختراع ده. زرعت الثوم طلع والبصل طلع. عايزه تزرع، تيجي تزرع في ارضنا بقى. ما تيجي يا ساعديني في الارض عندنا. اروح بقى اكنس الاول البلكونه واظبط الدنيا كده ونشوف هنعمل ايه. بديكوا جوله النهارده يا ولاد في بيت ابوي. ربنا يا رب يجعله عامر ويفضل طول العمر مفتوح بحسهم وبحس اخويا الحمد لله. هنشوف بقى احنا هنعمل ايه في الغسيل ده وهنروق بقى الشقه يعني بالمره بما اننا هنا. ودي غرفه ابويا هروقها له برضو واظبطها له. ودي بقى برضو اوضه ابويا هروقها له واظبطها له. ما بحبش حد يدخلها، هو اللي بيظبطها لنفسه، بس انا ما صدقت اللي هو سايبها وما هوش هنا، فهروقها له بقى واغير الفرش واظبط له الدنيا. للاسف هو ما بيحبش يغير النظام بتاعها ولا يحب يغير شكلها، يعني هو عايزها كده على طول، يعني كده على طول. فهنشوف بقى برضو هنعمل فيها ايه. ظبطت له الاوضه اهو يا ولاد، غيرت الفرش وروقتها له. نروح بقى ايه نشوف الغسيل. دلوقتي يا ولاد بقى هنشر. الناس كتير في الشارع غاسلين اهو. هادر لقت لها شغله تعملها، هي بتساعد مرات اخوها في غسيل الحصر يعني وكده. اشتغلي يا هدير اشتغل. يلا اما ننشر بقى. فتاح عمتي، فتاح ماشي. فتح. خلصت الغسيل وخلصت الترويق. طبعا الارض بقى غسلين الحاجه اللي احنا بنفرشها عليها. الاوضه دي بقى بس هم اصلا الله مفيش نور. يلا كفايه نور على المنطقه. ننزل بقى نشوف الحاجه عملت لنا غدا ايه. بقى يا ولاد لقيت الحاجه عملت الغدا. الله، محشي وممبار وايه ده وفاصوليا. فاصوليا دي ولا لوبيا؟ بتلخبط فيه. الله الله، تسلم ايديك يا حاج. امي ما صدقت ان احنا جينا فعملت لنا ايه الاكل اللي احنا بنحبه. هدير بتحب الممبار وبتتوحم بقى، فامها ما صدقت. يعني امها ما ينفعش تعرف ان هي نفسها في حاجه وما تعملهاش. حتى بصوا اول واحده قعدت، اول واحده بتقعد على الاكل. طب استنى اما الناس تقعد، ما يجوا ياكلوا. استنى اما اخوكي يجي. لما اخوك يجي يبقى ياكل. طب استنى اما ابوكي يجي. اهو ياكل. يا صلاة النبي، ولا عاملة اب. شايفين يا ولاد الحاجة؟ تسلمي يا حاجة، ربنا يخليك. ربنا يخليك يا حاج. يا رب يجعل البيت مفتوح بحسكوا كده يا رب. شايفين يا ولاد؟ لسه ما كناش، والبتاع ده كانت مخزناه في الفريزر باين البلح ده. مش معمول. يا هدير ارحمي نفسك، ارحمي نفسك. ازيكم؟ ازيك يا جماعه عاملين ايه؟ وكلاكيت تالت مرة. دلوقتي بقى جه وقت التحلية. فطرنا واتغدينا وهنحلي، وبعد ما هنحلي هاخد اكلي لابو سندي وانا مروحة ونروح ونشوفكم بقى في فيديو جديد بكرة ان شاء الله. تعرفوا اوحش حاجه ايه؟ اوحش حاجه اما تكون اختك سلفتك، يعني تسيبيها في البيت تيجي وراك عند امك وتقاسمك في كل حاجه. امال تروح لوحدها، هي تروح لوحدها
وبعدين انتوا عارفين ان انا تعبانه وما كنتش باكل وكده، فنفسي اتفتحت هنا. ووالدتي بقى ما صدقت ان انا كلت، فجايبه لي بقى كل حاجه. بطاطا اهي، واسمه ايه ده؟ اسمه ايه؟ بلح. بلح اسمه ايه؟ بلح زغلول. يا بلا انا هو راحت فين؟ راحت فين؟ اهي سبحان الله، وقعت منها راحت عند ام الجهه التانيه. بلح زغلول وموز مراد زغلول وبرتقانه ام زغلول. ده ام سحلول. ولسه بقى هنصب الشاي. على فكره يا جماعه احنا لنا اخت تالته جت ومشي، بس هي ايه ما بتحبش تتغدى وتسيب ولادها، انما احنا عادي بنسيب ولادنا بنرميهم عادي. لا اختي التالتة دي من هنا من البلد، من عمي من البلد، فهي قالت لا انا هروح انام وكلوا انتوا عشان الاكل يقضيكي يا هديه. قلت لها يا بنتي الاكل كتير اقعدي، قالت لي لا انا مش ضيفه، انتوا اللي جايين ضيوف. فقامت جايه مروحه. هي بقى ما تشوف الفيديو ده معلش يا ام زياد، انت كنت المفروض تقعدي هيتلخبطوا كده، هتلخبطيهم. اهو اخواتي الاثنين اسمهم ام زياد، اختي الثانيه ام زياد واختي ام زياد. بس التانية ام الدكتور. الثانيه ام الدكتور زياد، ديت لسه ما عرفناش، ديت ام زياد اللي لسه هتخش ثانوي. ام زياد الاعداد. ام زياد ثانوي. التانية ام الدكتور زياد. شكرا يا حاجه، شكرا على اللمه بتاعت النهارده. امي مكسوفه يا جدعان، اعذروها اول مره تظهر قدام كاميرا. ومرات اخويا الراعي الرسمي النهارده للطلبات، تقوم تجيب الطلبات وبعد ما نخلص اكل تقوم تغسل مكان الطلبات. خلاص يا عيال. ده كان فيديو بتاع النهارده يا اولاد. يا رب يكون الفيديو بتاع النهارده عجبكم، وفيديو عادي اهوت من غير مونتاج بقى ومن غير تركيب صوت وعادي يعني زي ما احنا قاعدين اهوت، زي ما هدير عماله. خلاص بقى انت هتطفحني بقى كل ما تلاقيني هصور. ما هم شافوهم الصبح. شكرا، ويا ريت تعملوا لنا لايك، ولو اول مره تشوفونا اعملوا لنا اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكرا ومع الف سلامه، وربنا يخلي لهم امهاتهم اللي لها ربنا يا رب يا رب، ولابهاتكم ويحنن عليهم يا رب. يا رب يخلي كل الامهات ويبارك في صحتهم، ويا رب يفضل وتملكوا كده تيجوا بيت ابوكم وانتم طيبين. يا رب يا حاجه تسلم. طيبين. انا سمعتها تيجوا بيت ابوكم وانتم طيبين. شكرا يا حاج. مع الف سلامه.